السلام عليكم. برنامج تاني عبارة عن دليل هاتف بسيط. عنا قائمة بأسماء الأشخاص والعناوين ورقم الهاتف، بكبس على أي ريكورد بالليست عندي بتطلع عندي تفاصيله تحت. فيني طبعا أعدل على الشي اللي أنا بدي إياه باستخدام التفاصيل اللي تحت، وبتنعكس تفاصيل على القائمة فورا اللي فوق. عنا مجموعة زرار كنترول تتحكم تاخدني على آخر ريكورد واول ريكورد، وبتجول بين كل الريكوردز هي اللي عندي. مثل شايفين شلون تفاصيلها بتغير. كمان فيني انا اضيف ريكورد جديد على القائمة، واحذف ريكورد اللي انا ما بدي اياه باستخدام زر. عندي زر اد وريموف. النافذة ريسبونسيف، يعني بحيث انا كل ما بكبر تكبر معي، كل ما بصغر تصغر حسب ما انا بدي اياه. عنا كمان هون سيرش، مثلا كل ما بكبس فورا بياخدني على اسم الشخص اللي انا عم دور عليه. فمثلا بدي ادور على صباح، بكتب اس اي، خدنا اول شي على سامر. اول ما بحط حرف بي بلاحظ اخدني على صباح، ايمن صباح. هلا هنشوف كيف رح نساوي هيك برنامج. حنستخدم الفيجوال ستوديو 2015 كوميونيتي اديشن. حنكتب برنامج باستخدام السي شارب. الواجهات باستخدام WPF. حنتعرف على الدوك بانل وعلى الجريد وعلى الستاك بانل وعلى الداتا جريد مشان نظهر قائمة اسماء الاشخاص. طبعا حنستخدم الداتا بايندينج، نربط الداتا جريد مع ليست من داتا كاتبينها جوات البرنامج. اخترت نيو بروجكت، هاختار WPF application. اسم البرنامج حسميه فون بوك. اوكي. هو باي ديفولت حط لي جريد جوات البرنامج. اليوزر انترفيس اللي انا بدي اصلها هي بهذا الشكل. لاحظ في عندي انا مجموعة من الكتال تتجاوب مع حركة النافذة وقت اللي انا عم كبرها طوليا، عم تلحق النافذة لفوق وتحت، يعني هي لزقانة بسفل الشاشة. بينما عندي الجزء المهم اللي هو عم يعرض معلومات لليوزر عم يكبر ويصغر كل ما كبرت النافذة وكل ما صغرت النافذة. وهالشي هذا انا اللي بدي اياه، لانه عم كبر وقت عم تكبر النافذة عم كبر الجزء المهم اللي هو اليوزر. ووقت اللي بصغر النافذة من ناحية العرض، لاحظ عم يصير كمان شوية ريسبونسيف للداتا، للانترفيس اللي جواتها، عم تكبر وتصغر مجموعة من الحقول لتتجاوب مع حجم النافذة. هالشي انا بقدر حققه بعدة طرق WPF. الطريقة اللي حاستخدمها اليوم باستخدام الدوك بانل. الدوك بانل انا بقدر زت بقلب منها مجموعة من العناصر ولزقها بزاوية من زاويات النافذة. مثل عندي انا الكتل الثلاثة التحتانيات اللي هي فيها السيرش والكنترولز، اللي فيها الديتيلز، اللي فيها الزر الوحيد عندي هون الكلوز. هدول الكتل الثلاثة لزقانين بسفل النافذة، بينما الكتلة الأولى اللي هي فيها الجريد هي اللي عم تحتل أكبر قسم من النافذة. فهي شي بتحقق لي على الدوك بانل. فبدنا نستبدل الجريد بالدوك بانل، وبنحط عوض الجريد دوك بانل. طبعا ما حيتغير شي، لأنه الدوك بانل هي عبارة عن مجرد لاي اوت اني نحط فيها بقلب منها كتل تاني. رح مشان اختبر الدوك بانل نشوفها كيف عم تشتغل، رح احط بقلب منها 4 مستطيلات بعدد الكتل اللي عنا اياها نحنا بالبرنامج تبعنا. هلا حطينا 4 مستطيلات، بنلاحظ ما صار شي ابدا. خلينا نعطيهم الوان هالمستطيلات لنتفرج
شو اللي عم يصير. فأعطينا المستطيل الأول لون أزرق، الثاني أعطينا لون أصفر، الثالث فرضنا أحمر، الأخير فرضنا لون أخضر. راح يطلع عندي فقط مستطيل أخضر. هذا بسبب إنه الدوك بانيل من خواصها إنه هي بتعطي آخر كتلة بتخليها تحتل كل المساحة المتبقية اللي موجودة بالدوك بانيل. هلا نحن عنا 3 كتل، الزرقاء والصفراء والحمراء، هدول احنا ما نعطيهم نحن لا ابعاد ولا عاطينهم شيء، فهن اخذين ابعاد زيرو باي ديفولت. والكتلة الخضراء كمان اخذ ابعاد زيرو، بس بتجي الدوك بانيل بتروح بتفرشها على كل المساحة المتبقية، بتعطيه ابعاد اجباري بحيث تحتل المساحة المتبقية. هلا مشان انا شوف شو اللي صاير، مفروض اعطي كمان ارتفاع لهالكتل هي، بس قبل ما اعطيها ارتفاع لازم الا تلزق هالكتل بالسفل، لانه احنا الكتل تبعنا مثل ما شايفين برنامجنا هون لازقه بسفل النافذه. فاذا انا بكبر وبصغر بلاقي الكتل لازقه بسفل النافذه الا الكتله الفوقانيه، فهي الكتله الفوقانيه انا منسلها بالكتله الخضراء. فحارجع على البرنامج قول له يلزق لي الكتل بأسفل الشاشة، فأعطيته لكل وحدة إنه تاخد دوك بالبطن. طبعا الكتلة الخضراء ما حاعطيها لأنه هي باي ديفولت عم تلزق بكامل المساحة. هلا كمان ما ظهر شي لأنه هنن لازقين بسفل الشاشة كلياتهم مكبوسين فوق بعضهم بعض، فحأبدأ أعطي ارتفاعات لكل وحدة. مثلا حاطي ارتفاع الأولى 50، الثانية كمان 50، والثالثة كمان 50. هلا الكتلة الخضراء إذا بعطيها ارتفاع بهاللحظة هي بيروح بيسنطر لي اياها ضمن المساحة المتبقية، بلاقي فوق ظهر عندي مساحة بيضاء وتحت مساحة بيضاء وبالنص قاعدة الكتلة الخضراء اللي هي بارتفاع 50. أنا ما بدي إياها تحتل كامل المساحة مثل ما هي موجودة باي ديفولت. هذا اللي أنا بدي إياه. فصار هلا عندي أنا الكتال مثل ما أنا بدي إياهم بالضبط. خلينا نعمل رن للبرنامج وشوف شو اللي طلع معنا. لاحظوا شلون أنا وقت عم كبر وبصغر النافذة الكتال كلها عم تلحق بعضها البعض. هلا ليش ظهرت الزرقاء تحت؟ لأنه هي اجت بالأول، فقلنا له نحن الكتلة الزرقاء هون بعدين الصفراء بعدين الحمراء، طلعت الكتلة الزرقاء بعدين الصفراء بعدين الحمراء، وآخر شي الكتلة الخضراء أخذت المساحة المتبقية. فهي شغلة الدوك بانيل. أول شي بتساوي إنه باي ديفولت تعطيه ليفت، إذا أنا ما أعطيته مثل ما أعطيته هلا بوتوم تعطيه باي ديفولت بوتوم، تعطيه باي ديفولت ليفت. تاني شي إنه هي بتخلي الكتلة اللي اجت أول هي اللي تحتل الزاوية اللي طلبتها. فالكتلة الزرقاء طلبت إنها تجي لتحت، بعدين اجت الكتلة الصفراء فاجت فوق الكتلة الزرقاء، الكتلة الحمراء اجت فوق الكتلة الصفراء بالدور مثل ما نحن حطيناهم. واخر خاصية من خواص دوك بانيل انه هي بتعطي اخر كتلة كل المساحة المتبقية. هذا اللي انا بدي اياه من برنامجي. هلا حارجع استبدل بقى كل كتال بالشي اللي انا بدي اياه. مثلا الكتلة الخضراء بدي اياها يطلع عندي الداتا جريد، يطلع عندي هون الداتا، اسماء الاشخاص وعناوينهم وهيك شغلات مثل ما انا موجود عندي بالبرنامج. فحابدأ من الكتلة الخضراء. عوض المستطيل هون حقول له بدي احط عندك داتا جريد. هلا هون ضمن الداتا جريد نحن بدنا نقعد نشتغل ونحط الداتا تبعتنا. قبل ما اشتغل على الانترفيس لازم اروح على البرنامج واكتب السورس كود تبع الداتا. فضمن ملف السورس كود رح انا احط الكلاس تبع الداتا اللي بتمثل الاشخاص، والمصفوفة اللي بتمثل مجموعة الاشخاص. فيني انا احط الكلاسات بملفات منفصلة، بس انا مشان تبسيط البرنامج حخليهم ضمن الملف اللي فيه الكلاس تبع الويندوز تبعي. الويندو تبعي في إلى construction class، حاستغل هذا construction class لأعمل فيه construct وابني فيه الداتا تبعنا.
فأول شي حنعرف نحنا كلاس person، هحطه public، وحأعمل له property ID و property string عبارة عن full name، و property تانية كمان string عبارة عن address، وأخيرا property عبارة عن موبايل. هلا مشان أنا أعرف فيكتور من الكلاس فحاستخدم الجنريك ليست وأعطيها النمط اللي أنا بدي يكون person. طبعا هتكون هي كمان property عبارة عن list من البيرسون، سميتها كمان list. هاي الليست أنا جوات الكونستركتور تبع المين ويندو هعمل لها constructions، وهعبيها بالداتا اللي أنا بدي إياها. فهعبيها مبدئيا بداتا وهمية. لاحظوا شلون عبيت أنا الداتا. قلت له list نقطة add، أعطيته new للكلاس بيرسون تبعي، وأعطيته الاي دي، أعطيته الفول نيم، وأعطيته الموبايل، وأعطيته كمان الادريس. طبعا هي كلها داتا وهمية أنا أعطيها مشان التيستينج للبرنامج تبعنا. مشان أنا أربط هدول الريكوردز اللي طالعين معي هون مع نافذة البرنامج لازم استعمل شيء اسمه داتا كونتكست. داتا كونتكست هي موجودة بكل عنصر من عناصر النافذة. أنا حاليا بدي أربط الداتا كونتكست مع كل النافذة، لأنه في شي عناصر تانية بقلب النافذة حاستعمل أنا بعدين اللي بحط فيها التفاصيل تبع الأشخاص، بدي أربطها مع نفس الداتا. فالأسهل لي إني أربطها مع الكلاس ويندو ككل. من حسن الحظ إني أنا قاعد حاليا ضمن الكلاس كويندو، ضمن الكلاس ويندوز، ويندو اللي هلا نحن شايفينه هون اسمه مين ويندو. فمشان هيك بكل بساطة أنا بقول له ذيس، ومطلع لي قائمة بأسماء الأيتمز اللي جوات الويندو، منها بختار الداتا كونتكست، فبقول له تساوي الليست تبعي. هيك هلا ارتبطت الليست بشكل كامل بالكلاس ويندو بشكل كامل، وكل شيء يوزر انترفيس موجودين ضمن نفس الكلاس، فصاروا يقدروا يشوفوا الليست تبعي. بقدر بقى بهالحالة اظهره. طبعا هون الديس ما لها طعمة باعتبار انا قاعد ضمن الكلاس نفسه. فحنروح هلا على ملف الاكزامل ونقول للداتا جريد تاخذ الداتا تبعها من الاوبجكت ويندو نفسه. فبكل بساطة انا بقول له هون الايتم سورس تساوي binding. هون مجرد ما اني انا قلت لها بايندينج فهي حتوقع انه تلاقي داتا. هي طبيعتها انه هي بتاخد ليست اوف داتا، فهي هلا عم تدور على ليست اوف داتا. حتدور اول شي بالداتا جريد ريسورسز، فما بتلاقيها، بتطلع فورا خطوة لفوق بتدور على الدوك بانل ريسورسز. كان فينا احنا نحط الداتا هون مثلا، نحن حاطين لهم اياها ضمن الاوبجكت ويندو نفسه، فحتلاقيه ضمن الريسورسز تبع الويندو نفسه، وبتظهر الداتا تبعنا. فمشان نتأكد هلا نحن انه شغلنا كله مزبوط حنعمل رن للبرنامج، نلاحظ شلون انه الداتا طلعت تمام. فظهرت الداتا اللي انا بدي اياها ضمن النافذة. ممتاز. فالكتلة الزرقاء انا بدي استبدلها بالكلوز بutton مثل ما شايفين نحن. ف هرجع على الاكزامل، مكان الكتلة الزرقاء هحط الكلوز بutton. هخلي الدوك بانل دوت بutton عشان تضل قاعدة بصف الشاشة، بس طبعا ما بدي الهايت. وحقيم ريكتانجل استبدله ببطن. بطن مشان نحط العنوان تبع البطن أو الشي المكتوب على البطن من الكونتنت، فحسميه close. لاحظ طلعت معي بسفل النافذة الزر كبير أخذ محتل النافذة لأني مالي محدد له الأبعاد أبدا. فحكبر شوي
صاير اخد كل المساحة، حقله الويدز تبعه يساوي فرضنا 80. منيح 80. هلا مشان الزقه على اقصى يسار الشاشة رح اقله الهوريزونتال الاينمنت بدي اياه على الليفت. اجى على الليفت. هلا لزقان تماما بالشاشة مشان اعطيه انا مارجنز حوالي الشاشة، فبقول له هون المارجنز. هلا اذا بقول له مثلا مارجنز 15، بعد 15 عن كل الكتل اللي حواليه، هذا لأنه بدي اياه تمام بالضبط. مشان اربط مع هذا البطن كود بحيث يتنفذ اذا انا كبست على الزر، بروح على البروبرتيز وبعطيه نيم، هسميه BTN close مجرد اسم. هون عندي الايكون الصغير هذا مثل الصاعقة، هذا بيعبر عن الايفنت يلي بدها تشتغل وقت اللي بده يصير شي حدث معين. فبكبس على الايفنت هون بيحط لي سلسلة من الايفنتس اللي انا بدي اياها، ماوس موف، ماوس داون، كذا، وفي 100 شغلة وشغلة اللي انا بدي اياها بكل بساطة اللي هي الكليك. فهون انا بكتب الايفنت اللي انا بدي اياها، حسميها اون كليك، حط انتر، لاقي لحاله اخدني على الكود وكبس الايفنت عليها وكل شيء. فعند ما ينكبس هذا الزر اللي بدي يساوي انا بقول له كلوز. كلوز هو عبارة عن member function ضمن الكلاس ويندو، عم بطلبه مشان يسكر الويندو، باعتبارها هي مين ويندو فحيتسكر كل البرنامج. رح نجرب برنامج كنترول F5. فبلاحظ وقت بكبس على الزر كلوز تتسكر النافذة، وهذا اللي انا بدي اياه. فانا مكان الاصفر بدي احط الديتيلز، وقت بكبس على اسم اي شخص من الداتا جريد عم يطلع لي التفاصيل تبعه تحت. الديتيلز هدول قاعدين ضمن جروب بوكس، الجروب بوكس جواتهم منه في الجريد مقسمة لعمودين و4 سطور. تساوي هالشي بالاكزامن بكبس على المستطيل الاصفر وبستبدله بالجروب بوكس. التايتل الهيدر تبع الجروب بوكس هو عبارة عن ديتيلز. مبدئيا الارتفاع هخليه 100 مشان اتفرج على المحتوى يطلع معي واضح شوي، بين ما اقسم الجريد وغير الارتفاع تبعه. وححط له مارجن كمان، طيب بعد عن الزوايا. اذا بقول له مارجن 15 لاحظ انه اندفش مقدار 30 بيناتهم، قد ايه هي 15، عشان هيك ما حط مارجن بالبطن. فاذا بحط فاصلة هون وبقول له انه 0، فاختار المارجن هو للليفت والرايت 15 مثل ما واضح عندهم بالبروبرتي، والتوب والبطن اخذون صفار. فوقت بيكون عندي رقمين لحاله بيختار رقم اول للليفت والرايت والرقم الثاني للتوب والبطن. وقت بيكون عندي رقم واحد بيختار رقم واحد للليفت والتوب والرايت والبطن. بيكون عندي 4 ارقام بيختار كل رقم لزاوية، ليفت لحال والرايت لحال والتوب لحال والبطن لحال. هلا بدي احط كمان جواته هذا الجريد. حتحط الجريد حاختار الكلوز تبع الايتم وقول له كلوز مرة تانية، وجواته رح احط الجريد وحقسم الجريد بدي اياها انا من عمودين و4 سطور. هي سطر يعني هيك صار عندي عمودين و4 سطور. مشان يوزع لي الاسطر بالتساوي، يا بختار هون نسب متساوية، اما بقيم النسب كلياتها هو باي ديفولت بياخدها بشكل متساوي. فحذفتهم كلياتهم مع بعضهم بعض وزع لي اياهم هدول بالتساوي. هلا مشان الأعمدة، أنا الأعمدة
بدي اياه الاولاني ياخد حجم المحتوى تبعه، فمشان هيك هحط الحجم تبعه على اوتو، والتاني ياخد المساحة المتبقية فحقيم الويدز كلياتها. فلاحظوا هلا اخذت 0 لانه ما في شي بقلب منه. هحط هلا حعبي العناصر جوات ديتيلز. حابدأ بالسطر 0، هحط الاي دي بالسطر 0، هختار تكست بلوك تكست، بدي احط فيه الاي دي. هو باي ديفولت حيحطه بالسطر 0 العمود 0 مثل ما ظهر عنا هون. بعد منه حيجي بالعمود 1 تكست بلوك تبع الداتا، بحقله عفوا هون تكست بوكس، وبدي اياه بالعمود 1، بحقله احط اياه بالعمود 1. والمحتوى تبعه التكست بدي اياه ياخده من الليستة تبعي، مشان هيك حقله بايندينج هو حيطلع فيه. هسكر التكست بوكس. فالبايندينج هيدور فورا بالريسورسز تبع التكست بوكس، طبعا ما حيلاقيه. هيطلع على الريسورسز تبع الجريد، ما حيلاقيه. هيطلع على الريسورسز تبع الجروب بوكس، وفوق منه بعدين ريسورسز تبع الدوك بانل. اخر شي حيطلع ريسورسز تبع الويندوز تبعنا. نحن عملنا له وقتها داتا كونتكست مع الويندو، فحيلاقي، بس حيلاقي هنيك ليست ما حيقدر يعمل لها بايندينج لتكست، عشان هيك عطانا هذا الايرور. فقال له هلا خود من الليست خود فقط الاي دي، فمشان هيك حقول له الباس تساوي الاي دي. فالاي دي ربط مع التكست بوكس. هلا كمان بس الارتفاع تبع الجريد انا اعطيها كنت 100، فحقول له انه تاخذ الارتفاع من الجروب بوكس، حقيمه الارتفاع كلياته، فحياخد الارتفاع من المحتوى تبعه. محتوى ما في غير عندي سطر 0، حيطلع سطر 0. هيك وقت بقول له رن هلا حشوف الاي دي مع رقم 1 قدام منه، دليل انه نجحت عملية البايندينج، ومنسكر البرنامج. هلا بكرر العملية لباقي الاسطر تبعت الديتيلز، فعمل كوبي بيست. عندي تاني واحد رح احط فيه مثل ما مبين معي هون، بحط فيه الفول نيم والادريس والفون. فعندي هذا تاني واحد عبارة عن الفول نيم. بس الفول نيم هلا قاعد ضمن الجريد رو 1، والكولوم 0 ما في داعي اكتبه، بس ححطه مشان باقي العناصر. رح اقله كولوم 0، فنزلت على السطر اللي تحت منه. والداتا تبعها حطها كمان بالرو 1 والكولوم 1. الاي دي عوض الاي دي حط هون طبعا الفول نيم. هانسخ للسطر اللي بعده. السطر اللي بعده عوض الفول نيم حيكون عندي الادريس والموبايل. عوض الفول نيم هحط هون الادريس، هون حيكون عندي الادريس. عوض السطر الاول حيكون السطر الثاني. هكرر العملية للسطر الأخير اللي هو الموبايل. هون حقله فون، هون بسميه أنا بالداتا تبعي موبايل، وحيكون بالسطر الثالث. تمام. هلا نسيانين كأنه هدول نحطهم كمان بالسطر الثالث. هذا السطر الثاني، هذا لازم يكون بالسطر الثاني. هلا حجرب اعمل رن للبرنامج، شوف شغلنا مزبوط.
انه الفون مو ظابط كمان، الفون جاي فوقه. راح سكره ودور على الفون وينه. الفون هذا الرو 3. نرجع مرة تانية. هلا هيك تمام. جاي الفون محله. اوكي. هلا وقت بشغل البرنامج لاحظ ما عندي synchronization مع الكرنت ايتم. يعني وقت بغير الكرنت ايتم من فوق بعمل سيلكت لغير ايتم، ديتيلز عم تضل على اول واحد ما عم تتغير. عشان نحقق هالشي لازم نقول للداتا جريد انها تكون synchronized مع الكرنت ايتم. بنرجع على البرنامج بنقول للداتا جريد نحط فيها البروبرتي is synchronized with current item، بحط true. هلا اذا بقول له run لاحظ صار عندي synchronization، كل ما بغير الايتم تتغير. اوكي. كمان حساوي ضيف شغلة انه ما بدي الايتمز يقدر المستثمر يعمل تعديل عليها هون، بدي التعديل يصير بغير قرنة اللي هي بالديتيلز. ولاحظوا في عندي الوان مختلفة لكل سطر مشان يميز الواحد السطر الطويل. هون عندي الاسطر القصيرة نحن، بس يعني عادة الجريد بتكون الالوان تبعها مختلف متغيرة من سطر لسطر مشان يقدر الواحد يميز الداتا وقت تكون عندي اسطر طويلة. عشان نساوي هالشي بقول له انه بدي read only true وبدي alternate row background color، وبعطيه الالوان اللي بدي. اعطيته light gray والlight yellow. اعطيته alternate row background انه يكون light cyan. فهلا لاحظوا شلون صار معي عند البرنامج ماشي حاله. اوكي. هلا بدال المستطيل الاحمر انا بدي احط مجموعة من الكنترولز تكست سيرش بوكس، مجموعة من الكنترولز اللي عم يحققوا لي التجول بين العناصر والنيو والديليت. حتى حقق هالشي لاحظوا انا هون وقت اللي عم صغر النافذة وكبرها عم ضل المساحة اللي محتلتها كلمة سيرش ثابتة، والمساحة اللي عم يحتلوها الكنترولز ثابتة. اللي عم يتغير هو عرض التكست سيرش بوكس بس. عشان هيك عم تعمل لي شوية responsive باليوزر انترفيس. والسيرش لزقاني على اليسار والبطنز لزقانين على اليمين. حتى حقق هالشي في عدة طرق فيني ساويها. أبسط طريقة إني استعمل جريد بسطر واحد وثلاث أعمدة. العمود الأولاني والأخير بساويهم أوتو، العمود النصاني بتركه ياخد الديفولت فالو تبعه اللي هو المساحة المتبقية، فبتحقق لي الغرض اللي أنا بدي إياه. فعوض الريكتنجل أنا بدي أحط هون الجريد مالا فيل باك جراوند. هيك حقيمة الفيل. حقسم الجريد لثلاث أقسام، هي القسم الأولاني والقسم الأخير. هو باي ديفولت عباهم بقيم. أنا بدي أحط الأولاني إلنا أوتو والأخير كمان أوتو، والنصاني بدي إياه يحتل باقي المساحة المتبقية مشان هيك حقيمه. فهيك بصير يحتل باقي المساحة. هلا مشان نشوف شو صاير أنا رح أحط 3 مستطيلات. أعطي الأولاني فرضنا لون أحمر،
والتاني فرضنا لون ازرق، الاخراني اخضر. هلا هو حط المستطيلات 3 بالسيل اللي هي العمود تبعها 0. انا بدي العمود تبع الاولانية 0، راح له جريد كولوم 0، وبالتاني عمود 1، وبالثالثة العمود 2. لاحظوا ما طلعت الحمراء ولا الخضراء، طلعت بس الزرقاء، لأنه الحمراء حاطط العرض تبع أوتو، فهل أعطيها عرض مبدئي. هلا ويدز ساي فرضنا 50، ونفس الشي أعطيها للأخيرة فرضنا عرض 150. هلا ظهروا هن 3. بعمل رن للبرنامج. ما اشتغل لأنه شغال بالأول كان. راح أرجع أعمل له رن مرة تانية. لا هيك تمام، اشتغل نسختين. لاحظوا وقت الكبر عم يكبر فقط الجزء الأزرق، والجزئين التانيين عرضهم عم يضل ثابت. أنا هذا اللي بدي إياه. مبدئيا حأعمل مارجن حوالي هالكتلة اللي تتناسب مع باقي الكتل اللي على الشاشة. فهنروح لهون على الجريد تبعنا ونعطيها مارجن من الجريد مباشرة. الجريد ارتفاعها هلأ 50 والمارجن 15. لاحظ أخذت مارجن حوالي العناصر، اندفشت من اليمين ليسار فوق تحت مسافة 15. هلا مكان الكتلة الحمراء بدي احط تكست بلوك واعطيها اسم سيرش. تمام. ومكان الكتلة الزرقاء بدنا نحط نحن هون تكست بوكس. هن اخذين ارتفاع من الجريد، لاحقين الارتفاع، فبياخدوا الديفولت هايت تبعهم اللي هو على حسب الفونت، حجم الفونت نحن مختارينه. هذا اللي بدي اياه. اعمل رن، نتفرج شو صار معنا. ممتاز، هذا اللي انا بدي اياه. هلا مشان نخليه يعمل سيرش، انا عم بكتب ضمن التكست سيرش بوكس. رح روح على التكست سيرش بوكس تبعي، روح على البروبرتي، اعطيه اسم فرضنا سميته txt search word، وعند الايفنت بدي اختار الكي اب، يعني وقت بقيم ايدي عن الزر بدي ينفذ عملية السيرش. فبعمل دبل كليك بياخدني على الكود، وبلش اكتب هون الكود تبع السيرش. مشان نساوي سيرش عند كبسة الزر هنعرف اول شي كلاس بيرسون نحط فيه نتيجة سيرش، فحسميه فرضنا searched person. هو
هاخده من الليست وقول له استخدم built in function first or default. هذا بياخد delegates يلي بدها تعمل عملية search. حاعطيه انا هون ابسط شي lambda expression. هقول له p goes to p. انا بدي ادور بالfirst name بالfull name عفوا، والفول نيم تبعي هحوله لأحرف صغيرة. بدي قارنه مع التكست بوكس، محتوى التكست بوكس أحرف صغيرة كمان. راح أحول هذا ل lower case. فبدي شوف هل هذا يحوي. راح أستخدم الفانكشن contains يحوي السيرش السيرش وورد طبعا. أنا سميته أنا تكست، سميته txt سيرش وورد ليكو هذا هو نقطة تكست. كمان هذا بدي أحوله لأحرف صغيرة. وآخر شي فاصلة نقطة. هلا ال SP هو يحوي الشخص يلي كتبنا الأحرف تبعه. طبعا إذا مو موجود حيرجع لي default اللي هو النول. تمام. وأنا شو بدي ساوي فيه هذا الشخص مثل ما لقيته؟ بدي خليه هو selected item تبع الكونتاكس تبعي. هلا هذا البيرسون بعد ما انا لقيته بدي خليه هو السلكتد ايتم تبع الداتا جريد. فحروح شوف شو الداتا جريد. داتا جريد انا هون مالي عطيها اسم، فبعمل لها سيلكت وبروح على النيم بعطيها اسم. ففرضنا هعطيها اسم دي جي من داتا جريد كونتاكتس. يعني هذا مجرد اسم. هاخذ الاسم اعمل له كوبي واخده على السي شارب. فبدي اقول له هون دي جي selected item تساوي الشخص اللي انا لقيته هلا SP. فهلا هعمل run لنجرب هنا. فرضنا انا بدي ابحث عن صباح، فبقول له SP او جاني سامر. اول بحط له بي تاني حط لي صباح. هلا بلاحظ جاب لي صباح على الديتيلز بس ما عمل لها سيلكت فوق على الجريد داتا، على الداتا جريد عفوا. مشان يصير هالشي فبدي روح على الداتا جريد. هو عمل لها سيلكت بس ما حطها بالفيو، فبدي اقول له يعمل لي سكرول للفيو بحيث يطالع لي سيلكتد ايتم يحط لي اياه ظاهر. مشان يصير هالشي حروح على نفس المكان حقول اذا ما كان السلكتد ايتم نيل، يعني انه اذا لقينا فعلا شخص، فاذا كان هذا السلكتد ايتم لا يساوي نيل وقتها بدي اقول للداتا جريد تعمل سكرول. راح اعمل داتا جريد نقطة سكرول into view اسمها سكرول into view. وبدي اعطيها العنصر اللي يعمل له سكرول اللي هو هذا نفسه ذاته data grid selected item.
اخد الكولوم هعطيها نل على الكولوم تساوي شي بالكولوم هنا. هلا منجرب برنامج مرة تانية، قبل ما نجربه هسكر القديم. هلا هون اذا بقوله فرضنا صباح، لاحظوا شلون راح الجريد فيو ورجاني الايتم، عفوا الجريد للداتا جريد ورجتني الايتمز، والديتيلز ورجاني selected items كمان. هلا بقيان باليوزر انترفيس اني احط هون الكنترولز اللي هن النيو والديليت والاسهم، وفيني حققون هدول يساويون باستخدام الستاك بانيل. ستاك بانيل هيكدس لي اياهم بجنب بعضهم البعض، والستاك بانيل هو كلياته قاعد ضمن الكولوم الاخير اللي عطيناه نحنا عرض اوتو، فحياخد العرض كلياته بعرض المحتوى تبعه اللي هو بعرض الازرار اللي ححطهم جوا او الكنترولز اللي حطهم جوا. فحنرجع على الكود على الاكزامبل، بس على المستطيل الاخضر بداله بدي احط الستاك بانيل. الستاك بانيل انا عرضه بدي حاليا ياخد عرض المحتوى. هلا جوات الستاك بانيل راح احط الازرار تبعتي، فاعمل بوتن اولاني، احط عرض كل بوتن ويدز فرضنا 20، وبدي كرر الزر 6 مرات، 1 2 3 4 5 6. لاحظوا هو كدس لي اياهم بشكل شاخولي، انا بدي اياهم يتكدسوا بشكل افقي، عشان هيك بروح على الستاك بانيل وبقله الاورينتيشن بدي اياها هوريزونتال. تمام، رح احط مسافة بيناتهم، راح اختار الزر الاولاني، روح على البروبرتي، روح على المارجن، قله بدي اياه من الرايت 2، فبلاحظ شلون دفشوا 2. الزر اللي بعده بدي اياه يندفش اكتر لانه مختلفين دول 2 الاولانيات طبيعتهم عن الكنترولز اللي بعدهم، فحأدفشه اكتر. اخترت هون عوض 2 فرضنا رح احط 10. تمام، والباقي هحطهم كلياتهم يندفشوا 2. اوكي، هذا اخر واحد، ما حادفشه اخر واحد، هرجع على 0. ممتاز. فالزر الاول هو زر الديليت، عملنا له سيلكت، هذا هو الكونتنت تبعه، هحطه اشارة ناقص، ومشان اعطيه ايفنت اول شي حاعطيه اسم، اسميه btn delete، على الايفنت بكبس على الايفنت، بعمل دبل كليك على الكليك بلاقيه اخذني على الكود مشان اكتب الكود تبعه. الكود تبع زر الديليت كتير بسيط. حاخد selected item واعمل له remove من الليست بكل بساطة. حتى اخد selected item هعرف person، مجرد reference، فبدي اخده من الداتا جريد تبعي، هعمل له كوبي من هون واخد selected item.
هلا هو لازم انا اعمل له كاست على البيرسون. هلا البي هي selected item تبعي، اذا ما كانت null ف بعمل لها remove. اذا p not equal to null بدي اعمل لها remove من الليست. نعمل run. فرضنا يحذف مرفق قياس، بعمل له ناقص. لاحظ انه ما عم ينحذف، سواء عمل لي انا عم ينحذف بس ما عم يطلع على ما عم يعمل ابديت على النافذة. احنا مشان نشوف العنصر او الريكورد اللي حذفناه من على الليست نعمل له ابديت على الانترفيس ويبين انه انحذف، لازم يكون في ربط بين الليست والداتا جريد. حقيقة هو في ربط، بس نحن الليست اللي عاملينها نمطها ليست مثل ما ملاحظين نحن فوق، وهي الليست عبارة عن ليستة بسيطة ما فيها كود يخبر شو عم يصير على الانترفيس. فمشان هيك نحن بنغيرها لشي اسمه ObservableCollection. حتى استخدم ObservableCollection لازم اعمل using collection object model. طبعا انا متى ما غيرته هون بدي اغيرها كمان عند النيو. هلا بعمل run. بعوز بدي احذف مثلا مرفق قياس، بعمل له delete، انحذف من الواجهة كمان. صار عندي الداتا 1 3 4. مثلا حاحذف الخامس اللي هو ايمن كريم، بعمل له delete، صار عندي 3 4 6 1 3 4. طبعا انا الداتا هي عاملها هارد كودد بالبرنامج، فكل ما بعمل رن ترجع مثل ما هي، مالي عم بتصل للداتا بيز واعمل سينكرونايز للداتا وهيك شغلات، مجرد داتا بسيطة. هلا زر الاضافة اد هذا كتير بسيط، وطبعا مثل الديليت اعطيه اول شي اسم btn، سميه اد، ممكن نسميه نيو كمان. عند الكليك ايفنت هعمل دبل كليك هياخدني على الكود تبعه. الكود تبعه بكل بساطة انا هضيف على الليست باعتبارها هي already صارت observable collection فحينضاف. راح اجي اقول له هون add، اعطيها new، person، وما حنعطي اي داتا مشان يطلع ابيض كلياته. هلا بعمل run للكود. لاحظ هيك بس زر الاد نضاف ريكورد ابيض، كبر هيك اكتر شو نشوفه اكتر. كل ما بكبس اد بينضاف واحد ابيض. وديليت عم يحذف لي اياه. الأيام بس نحط له إشارة زائد على الكونتنت. هوي
لا، الزر اللي ياخدني لأول عنصر بالقائمة هنسميه btn first. لا، مشان اعطيه انا الشكل المطالع هون سهم، لازم اعطي يا ايكون يا صورة يا شي شغلة. بس ابسط طريقة هستعمل الفونت. بروح على الشار مابس، هاي الكاركتر ماب، اختار فونت اسمه وينجدينجز 3 اللي مطالع. هون فونت. لا، هنساوي زر الفيرست، هذا بياخدني على اول عنصر بالقائمة. هعطيه اسمه btn first. مشان اعطيه شكل مثل الشكل اللي طالع هون، عبارة عن سهم اسود، فيني اختار ايكون او بيكتشر او اي شي. بس ابسط طريقة اني اعطيه فونت. في عنا مجموعة من الفونتس في لها اشكال ايكونز، فيني احصل عليها من خلال كاركتر ماب. كاركتر ماب بختار فونت اسمه وينجدينجز 3، في بقلبه مجموعة من الأسهم. فرضنا أنا بدي أختار، فرضنا هذا السهم لإله، بيجي بقله select وبعلمه بقله copy. برجع على البطن تبعي، بعمل content، بساوي بعمل paste. لو هو طلع حرف T، بس بدي اقله الفونت family يساوي نفسه هذا اللون، هعمل له كوبي من هون. نكتب كتابة وينجدينجز 3. لاحظوا شلون اخذ شكل السهم دغري. هلا مشان الكود اعلمه، اعمل دبل كليك، نكتب الكود تبعه. هلا الكود بدي له بس selected index هو عبارة عن 0، فباخد ال DataGrid contacts وبقول لل DataGrid تبعي selected index المرة، مو selected item. selected index عبارة عن رقم، أول وحدة تساوي 0. لحتى نجربه نشغل البرنامج. لاحظ عملت select. هلا أنا رقم 3 بروح على first بلاقي select صار رقم 1، بلاقي select رقم 4 بروح على first بلاقي selected item حاليا هو رقم 1. ممتاز. لا last بنفس الطريقة هاختار الزر داول last، هاجي لهون له الاسم btn last،
والكونتنت تبعه حنجيبه من الكاركتر ماب كمان. نروح على الكاركتر ماب نقول له هون وينجدينجز 3 وهذا الزر نقول له select copy ونروح لهون الويست اخذ الحرف يو بس هون بدي اقول له الفونت فاميلي بساوي وينجدينجز 3 واطلع معنا الزام. نفس الشي حتى اعمل كليك ايفنتس بعمل على كليك دبل كليك بياخدني على الكود. هلا هون selected index يكون اخر واحد او اول واحد. اخر واحد هقول له selected index يساوي نفس ذاتها هي الداتا contacts نقطة items. آخر واحد حيكون نقطة count عددهم ناقص واحد. يعني إذا كان في عنصر واحد الكاونت حيكون واحد، آخر واحد هو الصفر. إذا كان فيها 5 عناصر آخر واحد حيكون رقمه 4 من الصفر لل4. هنجرب الكود نقول له run. هلأ حقول له روح على أول واحد هو رقم 1، روح على آخر واحد رقم 11. انتقل بين أول واحد هي 1 وهي آخر واحد 11. هلا هنشوف باقي الأزرار كيف هنساويها. هلا هي الأب هيكون الكونتنت هروح على التشار ماب كاركتر ماب نختار الأب نقول select copy وبيست حرف P. نفس الشي هون هقول له فونت فاميلي هي وينجز 3. راح يطلع معي الأب. الاسم حسميه BTN أب والكود دبل كليك أخذني على الكود. هلا بالكود أنا بضل أطلع لفوق حتى أصل على الزيرو. فإذا ما كنت وصلان على الزيرو ناقص واحد. فإذا كان selected index أكبر من الزيرو بتطلي بالselected index ناقص. نعمل تيست. هلا مثلا احنا عند ال6 واقفين. هاي الأب عم بطلع صار 4 3 2 1. متى ما وصلنا 1 ضلينا لازقانين بالواحد. آخر شي داون نقول له هون BTN الاسم BTN داون الكونتنت هروح على الكاركتر ماب بنفس الطريقة. هي داون select copy paste اخذ حرف Q والفونت فاميلي وينجدينج 3 بيطلع معي داون. ممتاز. الايفنت بس حاعمل كليك دبل كليك على الكليك يطلع معي الكود مثل ما عملنا هون. ناقص هون بدي اعمل زائد بس بدي اشوف اذا وصلت للاخير ولا لا. الاخير مثل ما شفناه هون هي الكاونت ناقص 1. فهون هنقول اذا كان index اصغر تماما من الكاونت
إجمالي للإندكس 1. ورن غلطة فاصلة منقوطة رن لاحظوا عامل داون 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 وصلنا ل11. اب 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 فيرست تو لاست. هيك كون سوينا نحنا كل الزرار عنا، بس كمقارنة بسيطة بالناتج بقيلي حط التايتل تبع البرنامج سميها ماي فون ويندو، ماي فون بوك عفوا. تساوي التايتل بروح على الكابشن تبع الويندو، هاي الويندو هاي التايتل سميها ماي فون بوك. عملنا سيف، نعمل تجربة أخيرة للبرنامج. ممتاز.